السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة دروس تعلم برنامج الجيم ميكر. في هذا الدرس إن شاء الله بنتعلم كيف نعمل لعبة بسيطة، وهي عبارة عن قط يركض في اللعبة ويتفادى الصناديق لحد ما يوصل إلى نهاية اللعبة. خلال هذه اللعبة يقوم بجمع الجواهر ويحصل عليها نقاط. في ألعاب كثيرة شبيهة بهذه الفكرة، لكن هي فكرتها بسيطة عشان بس نريد نتعلم بعض الأشياء اللي ما ذكرناها في الدروس السابقة. ففي البداية أنا جمعت مجموعة من السبرايتس، جمعتهم من النت علشان هذا الدرس، وأيضا جهزتهم هنا في اللعبة بحيث أن نوفر الوقت، لأنها تحتاج وقت في طريقة استدراجها، فعلى أساس نوفر الوقت ونبدأ في الدرس على طول. ففي البداية جهزت هذا اللاعب اللي هو بيكون القط وسميته بلاير. هذا اللاعب عبارة عن مجموعة صور متكررة متسلسلة، وبهذا الشكل هذا القط يجري يركض، والسرعة بعدين بنحددها في البرمجة. نعمل هنا أوكي. أيضا القياس يكون 64 بشرط العرض يكون مش شرط، يفضل يكون 64 على أساس أن جميع قياسات اللعبة هذه تكون الودث تكون 64. نشتغل على هذا القياس ب 64، فيكون سنتر أو أي مكان، ممكن حتى نحطه هنا أو أي مكان في مركز هذا اللاعب. أيضا الصورة الثانية لنفس اللاعب، ولما يكون لما يوصل تتحول هذه الصورة إلى أنه مبسوط أو فرحان أنه وصل إلى نهاية اللعبة. ونعمل أوكي. أيضا في صندوق، هذا الصندوق يتفادى بحيث يقفز على هذا الصندوق، إذا اصطدم بالصندوق يعيد اللعبة من جديد، وإذا قفز طبعا يكمل لحد ما يوصل إلى الباب أو نهاية اللعبة. طبعا هذا الباب هو يكون نحطه في نهاية اللعبة، وممكن تحط أي شكل آخر يكون في نهاية اللعبة. وهذه الجواهر اللي يجمعها أثناء الركض، ففي 3 أنواع. يكون في نعمل راندوم بحيث أنه يختار لون واحد، بحيث أنه يكون معنا شكل واحد، أكثر من شكل يتكرر بشكل عشوائي. أيضا في معنى فلور. الفلور لاحظوا ما فيها صورة، عبارة عن لون أحمر شفاف. هذا اللون نخليه بحيث أن يتفاعل فيه اللاعب ويصطدم فيه في الأرض. طبعا ما يكون ظاهر أيضا على الشاشة. معنا أيضا خلفية. هذه الخلفية حطيتها بارتفاع الهايت يكون ارتفاعها 600، بحيث أن يكون اللعبة هذه ارتفاعها 600. طبعا العرض بالمساحة اللي تريدها على حسب كل غرفة. وأيضا سميتها BG1. الآن نعمل غرفة. هذه الغرفة نسميها RM مثلا جيم أو ليفل 1 مثلا، ليفل مثلا 1 تكون هذه المرحلة الأولى. والودث نخلي 2500. طبعا تكون شوية عريضة لاحظوا، لكن في البداية تكون بسيطة اللعبة، ممكن بعدين تطول، تكون العرض تكون شوية أطول. الارتفاع يكون نفس ارتفاع الصورة 600، والسرعة هنا تكون سرعة الغرفة 60. نحط الخلفية اللي هي هذه. لاحظوا الخلفية تكررت تلقائيا على طول الغرفة. نعمل أوكي. الآن نقوم بعمل اللاعب. نسوي أوبجكت جديد نسميه OBJ player. البلاير هذا نختار له البلاير لما يركض. وفي بداية ظهور البلاير نعطيه بعض الأوامر البسيطة هنا. أول شيء الجرافيتي يساوي 0.8. طبعا هذا الرقم أنا حاسبناه سابقا لأني كنت أجرب اللعبة، فهالرقم تقريبا مناسب الأرقام اللي بنضيفها في اللعبة، وأيضا على سرعة الروم وهكذا. أيضا نعمل متغير نسميه jump. في البداية يساوي true بحيث أن يستطيع اللاعب يقفز مرة واحدة. أيضا H speed تساوي 4 بحيث أنه يريد يركض تلقائي مباشرة بدون أسهم. ما نستخدم الأسهم يمين ويسار وفوق وتحت، بس نضغط في الشاشة ونخلي هذا القط يقفز بحيث أن يتفادى الصناديق. أول ما تبدأ اللعبة على طول القط هذا يبدأ يركض بسرعة 4، يركض باتجاه
من اليسار إلى اليمين. أيضا الآن هذا القط وضعناه للجرافيتي تساوي 0.8، فبالتالي إذا صار في الغرفة بيسقط على طول. لازم نحط له حاجة يعني يوصل لها، يعني الأرضية، على أساس إنه يوصل عند الأرض ويوقف. فنضيف أوبجكت جديد، أوبجكت جديد نسميه، هذا نسميه فلور أو الأرض. هنا نكتب له فلور. الفلور هذا نضيف له المربع الأحمر اللي هو SPR فلور، ونخليه السوليد يكون صلب علشان يقدر يتفاعل عنده اللاعب. فنعمل أوكي. الآن لما يعمل كوليجن مع الفلور اللاعب بيصير البي سبيد اللي هي الفيرتيكال في سبيد يساوي 0، بحيث انه ما يسقط الى الاسفل. ايضا الجمب تساوي ترو، بحيث انه يقدر يقفز، اذا وصل للارض يقدر يقفز. الان نضيف له لما يضغط بالماوس على الشاشة يكون جلوبال في اي مكان في الماوس، جلوبال ليفت. وإيش بيصير هنا؟ إذا كان الجمب يساوي ترو بيصير الجمب فولس، بحيث انه يقفز مرة واحدة فقط، يتم يضغط كل مرة على الشاشة وتم يقفز إلى ما لا نهاية للأعلى. فنعطينا يكون الجمب يساوي فولس. والفي سبيد اللي هي الفي سبيد اللي هي الفيرتيكال سبيد يعني يصير -17، بحيث أن يقفز إلى الأعلى. ونقفل القوس، نعمل أوكي، ونوضع اللاعب في الغرفة. طبعا اللاعب والأرضية، نضع اللاعب في أي مكان هنا مثلا، ومن ثم نضع الأرضية لاحظوا نبدأ من هنا، ممكن يعني تسحبها إلى آخر اللعبة، بحيث أن تكون هذه الأرضية تغطي المكان اللي فيه الأرض. لاحظوا الأرض هنا لما يوصل هنا يتوقف. أيضا شيء آخر، نرجع إلى الأرضية على السريع ونشيل عنها الباسيبل بحيث أنها تكون غير مرئية، مرة تكون ظاهرة في الشاشة اللي هي الأرضية، لأن اللون أحمر، الخلفية فيها أرضية جاهزة، فقط لما يوصل عند اللون الأحمر هذا يوقف. أيضا في حاجة أخرى، نروح إلى الفيو ونفعل الإطار. لاحظوا الآن هذه الغرفة طويلة، فما معقولة تظهر في الشاشة بهذا الحجم، أريد تظهر فقط في حجم إطار اللعبة فقط، الإطار الأصلي لو بيكون هنا الحجم الرئيسي للعبة هنا معنا 800، في الارتفاع بيكون 600. أيضا فعل هذا يعني الفيسيبل اون روم يكون شغال هنا على أساس إن نشوف، ونفعل خاصية الانيبل يوز فور فيو. لاحظوا هذا الإطار ظهر معنا الآن بنفس القياس هذا، وهنا أيضا نعطيه 800 في 600. أيضا ننزل شوي تحت، في حاجة اسمها Object Following، يعني الكاميرا هذه مش تتبع، يعني هذا الإطار هو إطار الكاميرا تتبع. طبعا في هذه الحالة ويش تتبع البلاير، عشان البلاير بيتحرك بيروح بيخرج خارج نطاق الشاشة، لكن الكاميرا بتتبعه لحد ما يوصل نهاية اللعبة. هنا تحطه الوسط أو نص 800 اللي هي عرض الشاشة، بحيث أن يكون اللاعب أو القط هذا في الوسط. لأن نسوي علامة صح ونجرب. لاحظوا يضغط وينط السنور، لكن سريع، سنور سريع، أوف وصل روح. تمام. الآن في حاجة بسيطة، نرجع إلى اللاعب، وفي البداية إن سريع جدا اللي هي الفريم، فهنا نضيف حاجة نكتب image speed يساوي 0.6، بحيث انه يكون بطيء شوية في عملية يعني تسلسل الصور image speed.
فنجرب الآن. طبعا 0 يكون 1 يعني ما يتحرك، و1 يكون كامل. لاحظوا بدأ يبطأ الآن. تضغط ويقفز. طبعا تضغط في أي مكان في الشاشة والسنور يركض. طبعا يعني ضغطة مرة واحدة. نجرب مرة أخرى. إذا ضغط أكثر من مرة طبعا يسقط وبعدين يوصل. يعني إذا ضغط أكثر من مرة طبعا ما يروح إلا لما يوصل للأرض فقط. يعني لازم يوصل للأرض ومن ثم يعني يقفز مرة أخرى. كذا الآن تقريبا القط جاهز. نضيف الصندوق. نكتب له بوكس أو يجي بوكس. نختار الصندوق ونعمل له اوكي. الصندوق هذا ايضا نضيفه في الغرفة، لكن وش بيصير اذا تصادم مع الكوليجن البلاير؟ طبعا حاليا فاتح البلاير. اذا تصادم مع الصندوق وش نريد يصير؟ نكتب هنا اول حاجة عشان نريد نبين ان هذه خلاص اصطدم ومات. اساس نعمل حركة كذا افكت اللي هي مثلا اذا اصطدم بالصندوق اول شيء ال H سبيد يساوي 0، يعني يتوقف ما يكمل الحركة. الشيء الثاني ال V سبيد، ونضع ال V سبيد يساوي سالب مثلا 6. والجرافيتي يصير 0. نريد مثلا يعني خلاص انه يموت، يعني يبدأ يطلع الى الاعلى وتبدأ ايضا اللي هي يعني شفافية هذا القط تبدأ تتلاشى لحد ما يعني يختفي نهائيا، ومن ثم تعيد اللعبة من جديد. فهنا أيضا بنفعل ألارم. فعل ألارم يساوي 1. نعمل له أوكي. في الألارم هنا نضع ألارم 0. طبعا احنا وضعنا هنا ألارم 0. أوكي. ألارم 0 إيش بيصير فيه؟ الألارم 0 هذا بيصير فيه أمج ألفا ناقص تساوي مثلا 0. مثلا 1. وأيضا ألارم يرجع إلى الألارم مرة ثانية. الألارم 0 يساوي مثلا 3. الآن نضيف نكتب له if أمج ألفا يساوي 0. بعدين وش اللي يصير؟ نكتب له روم ريستارت. يعني ايش بيصير في هذا الكود الآن؟ هذا الكود بيتم يعني يطلع إلى الأعلى، يبدأ يعني القط هذا يبدأ يموت أو يختفي. لما يصير 0 يعني الألفا خلاص يعني يختفي نهائيا، تعيد اللعبة من جديد. طبعا لاحظوا أنا حطيت هنا اللي هو الإيمج ألفا يساوي 0.1، لأن أصلا 0 يعني شفاف نهائيا، والواحد يعني كامل، فبيكون بعد يعني 9 مرات يعيد هذا الكود من جديد لكل 3 ستيب، يعني خطوات من فريم اللعبة. يعني يبدأ ينقص لحد ما يوصل 0 ومن ثم تعيد اللعبة. فبيكون افكت كده سريع، يعني لما يصطدم هذا القط بالصندوق يبين ان كنا ارتفع الى الاعلى ومات، وثم تعيد اللعبة من جديد. طبعا ممكن نرجع لهذا الكود ونضيف له مثلا ينقص حاجة او
ينقص جزء مثلا من يعني من الدرجات. لكن الآن نجرب نفتح الغرفة ونضيف الصندوق. هذا الصندوق يكون هنا 1 وهنا 2 وهنا 3. نجرب كيف يقفز، وأيضا كيف لما يموت. هذا مات، لاحظوا، لكن يموت بشكل سريع. ف نصغر شوية في الألارم. هذا نخليه مثلا 10. وأيضا لما يصطدم بالصندوق يكون الأمج الاندكس أمج سبيد يضل يعني يركض في الهواء لأنه خلاص ميت يساوي 0. الأمج سبيد يكون 0، يعني بيضل يعني بيجيب لنا على آخر فريم وصل فيه. نجرب الآن. لاحظوا يبدأ يطلع، لكن نخليه شوية بطيء. لما يخرج أيضا إلى الأعلى -6 نخلي -3. أيضا الألارم هذا بدل 10 نخليها مثلا 7. أيضا القفزة لما يقفز نريد بشكل شوية أعلى لأن الصندوق حجمه أكبر. نخليه هنا مثلا 19، يقفز بشكل أكبر شوي. نجرب الآن. مات. الآن يركض ويقفز ويقفز. أيضا نريد لما يقفز القط يكون ثابت، يعني لما يضغط هنا الأمج سبيد يساوي 0. متى ترجع 1 أو ترجع كم حاطين احنا في البداية؟ حاطينها أمج سبيد 6. ترجع إلى لامسة الأرض، ترجع علشان يبدأ يركض. نجرب الآن لعبة. لحظة، الآن لما يقفز مات. نريد أيضا حركة لما يقفز، لكن بعض الأحيان لما يقفز، لحظة، بعض الأحيان يجي فريم شكل مختلف. شوف لاحظوا هذا الشكل كذا لما يقفز. أريد نحدد صورة من الصور بيكون شكلها في القفز. هذا تقريبا شكلها جميل. هذه بتكون هي رقم 4، نحطها إلى القفز. رقم 4 تكون هي لما يقفز. فهنا لما يضغط نحط له هنا أيضا image index تساوي 4. لاحظوا الآن ممكن يجيب صورة يعني لهذه الشخصية، أو إذا كان عندك شخصية يعني فيها أكثر من شكل يكون بشكل لما يكون ميت لما يخرج إلى الأعلى. أيضا ممكن مثلا تضيف له لون، يعني ممكن تحط له لون وتحط له أي حاجة. طيب الآن بنضيف الجواهر.
نكتب لنا جول ونحدد له الجواهر اللي هي هذه. الجواهر هذه في البداية لما تظهر أيضا تختار شكل من الأشكال. نكتب له هنا image index تساوي هنا choose صفر واحد واثنين لأنهن ثلاث هذه طبعا هنا فاصلة وليست نقطة. أيضا هنا image speed يساوي أيضا صفر بحيث أنه يعني يعطينا لون واحد. نعمل أوكي. الآن هذه الجواهر بنوزعها طبعا وين في اللعبة، وأضيف نقاط للاعب بحيث يعني لما يجمعها. فهنا لما يصطدم بالجواهر كوليجن مع الجواهر، أول شيء الأذر اللي هو الجوهرة، الأذر للعنصر الثاني. حاليا هذا الكود موجود في البلاير. إذا كان سيلف يعني بيموت اللاعب، لكن إذا كان أذر لأن حاليا إذا اصطدم بالجواهر بتموت الجوهرة بتختفي. وأيضا نريد هنا السكور تزيد واحد، نعطيها واحد من الريليتيف بحيث أنه يزيد كل مرة. ريليتيف يعني أنه يزيد كل مرة على الرقم السابق يزيد واحد. وبداية اللعبة هنا نحط له أيضا اللي هي سكور يساوي صفر بدون ريليتيف طبعا لأن نعيد اللعبة في بداية ظهور اللاعب. أيضا ممكن نحط كنترول يعني للعبة، لكن ممكن أيضا نضيفها في اللاعب، لكن أحسن نسوي كنترول على أساس كنا عملنا منظم أكثر. نضيف كنترول لاحقا. الآن وش بعد يصير هذا؟ أوكي طيب ممكن نضيف الجواهر ونفعل خاصية السناب. الجواهر هنا مثلا هذا هنا وحدة اثنتين مثلا، ممكن نحط هنا وحدة، ممكن هنا ممكن هنا، ممكن أيضا بعدين شوية فوق على أساس إنه تخلي اللاعب يقفز بحيث إنه يحصلها، ما يحصلها بسهولة. أيضا يعني إذا كان هو تحت هنا لاحظوا يعني لازم يقفز علشان يحصلها. طيب الآن نجرب نعمل تشغيل نخليه يجمع الجواهر اوكي ايوه مات هنا ومات هنا ومات. اوكي جمع الجواهر. ممكن نضيف له صوت، يعني لما يجمع الجواهر نضيف له صوت. احنا الدروس السابقة ما ضفنا الصوت. طبعا إضافة الصوت سهل، ممكن أكيد جربتوها أنت سابقا. مجرد فقط تحدد على هذا الشكل، نضغط هنا ونحدد على الصوت اللي هو هذا مثلا. طبعا لاحظوا البرنامج يدعم الويف والام بي 3 والاو جي جي، يعني طبعا في انواع من الملفات اسمها ويج. طبعا ايضا حجم الملفات الويج بسيط جدا، يعني علشان اللعبة ما تكون فيها يعني حجمها تكون ثقيلة، خاصة لما تحط فيها صور وتحط فيها أصوات وتحط فيها مؤثرات كثيرة. حاول تحول نظام الأصوات بدل ويب إلى ويج. في برامج كثيرة لتحويل الأصوات، لأن هذا حجم الملف يكون بسيط وأيضا بنفس الجودة. البرنامج يدعم هذا النظام. وطبعا أيضا الهواتف نظام الأندرويد يشتغل فيه نظام الويج، وبالتالي تقدر أنت تحدد يعني، وبالتالي أنت أيضا تقدر تحدد يكون حجم البرنامج بسيط، يعني ما يكون حجمه ثقيل وياخذ ميجا بايت عالي. نحدد على الصورة ونجرب التشغيل. هنا نعمل اوكي. فنضع الصوت متى؟ لما اللاعب يختار او يعني يختار الجواهر او يجمع الجواهر نحط له هذا الصوت. فنروح الى الساوند هنا نسوي تشغيل ساوند اللي هو هذا، ونحدد الساوند اللي هو بيكون ساوند زيرو معنا الآن. هنا في حاجة اسمها لوب، بمعنى هل تريد يعيد يعني يعيد كل مرة.
طبعا ما نريد يعيد، يشتغل مرة واحدة خلاص يختفي. إذا كانت موسيقى مثلا بداية اللعبة تحطها، تحط له أيضا ساوند، وتحط هذا لوب بحيث أنها خلصت الموسيقى وانتهت ترجع تعيد من جديد. لكن حاليا بس فقط نريد هذا، نعمل له اوكي ونحط الحذف آخر شيء. طيب الآن نسوي اوبجكت جديد نسميه كنترول. وبيجي كنترول، هذا الكنترول بنضيف له طبعا الدرو هذا بنضيف له يطبع لنا الدرجات. درو تكست، درو تكست يكون مثلا في 10 في الإكس وأيضا 10 في الواي، يطبع لنا سكور ونقفل القوس، نعمل له اوكي. أيضا نسوي خط، يكون هذا الخط حجمه مثلا 20 بولد، وأيضا هنا في الدرو نحدد هذا الخط ويكون مثلا في الليفت اوكي، خلي هذا تحت. أيضا نضيف له لون، نريد مثلا هذا لونه أزرق فاتح، نخلي مثلا أزرق داكن بحيث أن الخط يكون هذا واضح. ونحط أيضا في الأعلى يكون أول اللون بعدين الخط ومن ثم يطبع الدرجات. إذا كانت اللون والخط أسفل طباعة الدرجات ما بيظهر يعني. حتى يعني إذا كنت مثلا تريد مثلا الخط بشكل ومن ثم أيضا اللون الثاني يعني الخط الآخر بشكل آخر، حط مثلا اللون الأول ونوع الخط الأول ومن ثم النص المطبوع ومن ثم أضيف خط أيضا جديد هنا وأيضا لون جديد وأضيف عليه نص آخر، فبالتالي اللي في الأعلى بيطبع بنفس الألوان والنص الثاني بيختار الألوان اللي فوق عنه، هذا بيلغيها لأن في لون يختار إلى أقرب واحد له من الأعلى علشان ينفذ الأوامر. ممكن تجربها أنت أيضا لاحقا. الآن أعمل أوكي. طبعا بيطبع لازم نحط الكنترول وين في اللعبة. هنا الآن نجرب هل بيطبع السكور في اللعبة أو لا. هو طبعها وحط في الإكس والواي، لكن وش اللي صار؟ راحت هناك فصارت بعيد. فهنا لازم نحط حاجة اسمها درو جي واي. درو الجي واي يعني حط في أماكن في نفس المكان الشاشة بحيث أنها ما تختفي. فهنا نجيب هذا أو مثلا هذا نعمله ديليت، وهذا نحولها نسميها change event إلى draw GUI، فهذا بتظل ثابتة في الشاشة من طول عمر اللعبة. لاحظوا. طيب الآن نكون في نهاية اللعبة نحط ويش؟ نحط الباب، لما يوصل ويصطدم بالباب يفرح هذا السنور. طبعا خلينا هناك، المفروض نكون في بداية اللعبة هنا. نحط الباب الآن، الباب هذا بيجي نسميه دور، ونحط الباب اللي هو هذا نعمل له موافقة. الآن في اللاعب مرة أخرى نرجع للاعب، إذا اصطدم بالباب وش بيصير؟ أول شيء فلما يضغط بالباب نريد الامج سبيد، مش الامج سبيد، السرعة اللي هي الاتش سبيد تساوي 0. أيضا نريد يتغير الشكل من العنصر السبرايت، نريد يتحول إلى السبرايت القافز اللي هو هذا، وأيضا يبدأ من 0 اللي هو الامج سب امج، وأيضا سبيد يكون 1 بحيث أنه يظل ينط لحد ما يعني نحط له أمر معين
أو نحط له توقيت معين يبدأ يلعب من جديد، أو إنه ينتقل إلى المرحلة الثانية. فنحط الباب وين؟ أيضا نحط الباب بيكون في ذي الحالة وين موقعه؟ بيكون في آخر اللعبة هنا. هنا نخلي الباب، نجرب الآن. يقفز، يجمع، مات. أيضا لازم لما يموت لا الدرجات ترجع. هو مبسوط، هذا المفروض يشتغل، يعني يظل يقفز. فنرجع إلى اللاعب ونشوف ليش ما تم يقفز. هذا أنا ما متعود أستخدم هذه. بعض الأحيان هذه ما تشتغل بشكل صحيح، أو لازم نغير بعض الخصائص لما نحط عناصر جاهزة مع البرمجة ما تقرأها بشكل صحيح، أما تشتغل على البرمجة أو تشتغل بهذه العناصر. هنا نكتب أريد نغير عن الأمج سبرايت، فنكتب له سبرايت اندكس. هذا سبرايت اندكس تساوي، طبعا وش بيكون اسم السبرايت؟ سب اس بي ار، هذا الجنب. أيضا نحدد السبرايت هنا image speed يساوي 0.6 علشان نريد أيضا بنفس السرعة. الآن نجرب ونشوف هل بيقفز أو لا. هذا السنور منحوس، كل مرة يموت. شوف مات مرة. أيوه هنا يجمع. أيضا هو لما يرجع بداية اللعبة النقاط الضالة السابقة موجودة. أوه هذا مبسوط فرحان الحين وصل، لكن واجد ينط سريع في النط. فنرجع هنا ونغير الرقم هذا، نخليه مثلا 3. أيضا لما يرجع في بداية اللعبة، هنا وضعناه في الألارم، هنا يكون أيضا سكور يصير 0، أو مثلا يرجع طبعا السكور، لكن هنا بيصير 0 في كل مرة. يعني يرجع بيتصفر إذا كان مثلا في المرحلة الثانية أو الثالثة أو الرابعة يرجع سكور من الصفر. فهنا لازم مثلا نحط قيمة، نخلي قيمة فقط في هذه المرحلة اللي هي تكون في البلاير. نحط هنا قيمة، هذا القيمة نزيد عليها إلى السكور. هذا القيمة نسميها مثلا بوينت تساوي 0. ولما يضغط على الجواهر هذا بيزيد 1 في السكور. وأيضا هذه ممكن نكتبها هنا البوينت. وين البوينت؟ نروح على الكنترول ونضيف هذا الفاريبل. هذا الفاريبل نخليه يساوي 1، يزيد كل مرة البوينت هذا 1 لما يصطدم بيش. لا مش هنا، هذا يزيد 1. يزيد 1 متى؟ طبعا لما يصطدم بالجوهرة. نعمل لصق هنا يكون في الأعلى. في البوينت طبعا هذه الكلمة اللي كتبتها أنا في بداية العنصر اللي هي قيمة البوينت، يزيد 1 كل مرة. فإذا فشل وعاد اللعبة من جديد ينقص السكور من قيمة البوينت بحيث أنه يرجع لهذه المرحلة. يعني كان هنا ضفنا الآن بوينت خاص لهذه المرحلة لكل مرحلة. إذا رجع من جديد ينقص من قيمة السكور اللي ضافه. ففي نفس الوقت كان يضيف 1 في السكور ويضيف 1 في البوينت، فبالتالي بينقص من المجموع اللي موجود في البوينت، ينقصهم من السكور بحيث أنه يرجع من البداية. فهنا سكور
سكور تساوي ناقص تساوي بوينت. البوينت هل هذا صح؟ اوكي، نتأكد ان يكون نفس الكلمة بوينت. اوكي، الآن نجرب اللعبة ونشوف السنور كيف يقفز. ممكن حتى انت تضيف له أصوات لما يقفز. اي مبسوط. طيب الآن طبعا لا زال بعد يقفز. طيب هنا الآن لما يوصل تخليه مثلا انتقل إلى المرحلة الثانية، فنعمل مرحلة جديدة الحفظ ونعمل ليفل 2، هذا RM ليفل 1، نعمل duplicate ونسميه RM بيكون ليفل 2 underscore 2. هنا بيكون في نفس العناصر، كل شيء موجود في نفس المكان، فقط وش نغير مثلا الروم نخليه شوية أطول، يعني ممكن الروم هنا يكون 3000، وأيضا نضيف هذا نكبر شوية زيادة لحد 3000. هذا يمكن حد خلاص كذا. ممكن نضيف مرة أخرى object علشان ما يسقط، نضيفه هنا ونكبره أيضا 3000 إلى نهاية اللعبة. والباب هذا نخليه طبعا في النهاية هنا في طرف الشاشة. ونضيف أيضا جواهر هنا، ممكن نخليها هنا هذه، وأيضا نضيف صندوق هنا واحد، أيضا ممكن نضيف صندوق هنا، صعب لي شوية العملية، وهكذا. طبعا هذا نموذج للعبة. كيف ينتقل إلى المرحلة الثانية؟ ينتقل إلى المرحلة الثانية لما يصطدم بالباب، فاحنا قلنا له وش يصير هنا، يكون الاميج سبيد ويكون فرحان. أيضا هنا نعطيه ألارم، نكتب له ألارم مؤقت، هذا الألارم بيروح علشان ينتقل إلى المرحلة الثانية تلقائيا. فأيضا نريد يعني الشاشة يظل هذا السنور يقفز فترة زمنية معينة ومن ثم ينتقل إلى المرحلة الثانية، ما ينتقل مباشرة، فنعطي فترة زمنية معينة ومن ثم ينتقل. نكتب ينتقل ومن ثم نكتب هنا روم سبيد ضرب مثلا نريد مثلا بعد 3 ثواني أو 4 ثواني ينتقل إلى المرحلة الثانية. ممكن هنا أيضا نضيف له صوت، يعني إنه خلاص فاز أو حاجة كذا معينة. طيب الآن نعمل أوكي ونروح إلى الألارم 1. مش كتبنا هنا ألارم والألارم 1 وليس ألارم 0. ألارم 1 وش بيصير؟ بينتقل إلى المرحلة الثانية وخلاص. هذه ينتقل إلى go to next room، ينتقل إلى المرحلة الثانية. المرحلة الثانية لازم نسميها أيضا setting، ناخذ نفس الاسم تكون إلى المرحلة الثانية في السيتنج، أعطيها label to OK صح، نعمل فقط موافق. الآن نجرب يقفز يجمع النقاط. أي مبسوط. الآن المفروض ينتقل إلى المرحلة الثانية لكن ما راح، ظهر مبسوط السنور يحب يقفز كذا. طيب فهنا لما يضغط لما يوصل هنا يروح إلى الألارم
1 بعد 4 ثواني. الألارم 1 يروح إلى next room. هو بنتقل لأنه ظل ملامس إلى الباب، فكل مرة يخلي الألارم هذه تصير 4 يصير 4 يصير 4 لأنه ملامس الباب. فهنا لازم نرجع شوية، نرجعه يعني نبعد شوية عن الباب علشان يتفاعل، اللي هو يتفاعل هذا الكود وما يكون ملامس للباب، بحيث أنه ينتقل إلى المرحلة الثانية. فهنا الإكس بتصير ناقص مثلا تساوي خلينا نقصها مثلا 10 درجات، إنه وصل لكن يكون غير ملامس إلى الباب. فنرجع نقرب الآن اللعبة، نخلي هذا السنور المبسوط يقفز ويجمع الجواهر. هذا الآن أي مبسوط رجع، أيوة انتقل إلى المرحلة الثانية ومات. انتقل إلى الحين هذه المرحلة الثانية. فأيضا نريد نضيف له إيش؟ نريد له نضيف ليفل، نكتب له هنا ليفل 1 ليفل 2. ففي الكنترول في الدرو هنا نضيف ليفل ونرقم هذا الليفل بقيمة معينة. فهنا نكتب أيضا نعمل هنا هذا سكور، نكتب هنا سكور نفسه تساوي، عشان نريد نفس النص كلمة سكور موجودة. وأيضا هنا زايد، وهنا أيضا يكون ليفل زايد. هنا بنحط متغير بنسميه global level. هذا المتغير بنعبي فيه قيمة المراحل. يعني هذا المتغير على أساس إنه يكون global نقدر نستدرجه في جميع إطار اللعبة، نحط global. فبنعبي فيه هذا الرقم أسماء أو أرقام المراحل. فهنا نكتب level كنص علشان نعرف إن هذا رقم المرحلة. هنا بيكون أيضا 4 يعني يكون في 10. فهنا بننزل لتحت يكون مثلا بعد 30. وفي بداية اللعبة هذا الكنترول في بداية اللعبة الجلوبال هذا يكون 1 اللي هي بتكون المرحلة رقم 1. ومن ثم يزيد متى يزيد هذا الواحد أو يزيد هذا المتغير؟ لما ينتقل إلى المرحلة الثانية. متى ينتقل في الألارم 1 هنا. فهنا بنزيد 1 إلى الجلوبال. ممكن تكتبه هنا كنص، فهنا بيكون زايد تساوي 1 علشان يبين إن هذا المرحلة رقم 2 مرحلة رقم 3، ويتم يزيد هذا 1 على حسب انتقالنا في المراحل. نعمل علامة صح ونجرب اللعبة الآن. لاحظوا نرجع الآن نشوف الكنترول. هنا نشيل العناصر لأن طبع لنا أصفار، نقرأ النص علشان يطبع بشكل صحيح. ونضيف هنا الجلوبال ليفل علشان يطبع قيمة الجلوبال. وأيضا الجلوبال الآن لما
يشتغل إلى المرحلة الثانية بيصير تساوي 1. فإذا شغلنا المرحلة الآن، المرحلة الأولى هذه 1، فممكن الحين بينتقل إلى المرحلة الثانية، لكن لاحظوا صار هذا 1. ليش؟ لأنه وضعناه في الكنترول في بداية تشغيل اللعبة يصير 1. فلما انتقل إلى المرحلة الثانية الكنترول هذا موجود في المرحلة الثانية، فصار أيضا 1. زاد عليه في المرحلة الأولى، لكن لما بدت المرحلة الثانية أجبرناه أن يصير 1. فهنا في الجلوبال 0 في الجلوبال في الكنترول لازم ما نحط الواحد هنا الجلوبال، نحطه في حاجة اسمها سبلاش سكرين. أنا عادة كنت أخلي حاجة اسمها سبلاش سكرين، عادة أنا أعمل حاجة اسمها سبلاش سكرين. السبلاش سكرين أول شيء أحطه فيها اللوجو الخاص باللعبة، الشيء الثاني أحطه فيها المتغيرات يعني في بداية اللعبة علشان تظل هذه تزيد على طول عمر اللعبة. وأيضا يحطوا فيها مثلا الإعلانات، ويحطوا فيها مثلا يعني مكان التخزين، حفظ اللعبة لما يعمل لود، لما يعمل لود مثلا للعبة أو يعمل سيف للعبة. يعني الكنترول في بداية اللعبة، مش على طول تفتح المرحلة. الآن احنا على طول دخلنا في المرحلة الأولى، المرحلة الثانية والثالثة، لكن كل لعبة فيها كنترول أو فيها الشاشة الترحيبية والشاشة الأولى، فهي هذيك ممكن تحط فيها الليبل يكون في ذاك المكان. الآن بنضيف روم سريع، مش اوبجكت، بنضيف روم. هذا الروم حتى لو حجمه صغير يعني ممكن حتى 800 في 600. وأيضا نحط لونه مثلا بلاك عشان ما نريد يظهر، مجرد يعني سريع كده وينتقل مباشرة إلى المرحلة الثانية. لكن هذا الروم بنخلي فيه الكنترول أو يعني الليفل هنا، ومن ثم ينتقل ويزيد في الليفل الثاني، فما بيرجع إلى هذه الصفحة إلا في بداية تشغيل اللعبة. فهنا في الكنترول اللي ضفناه هنا، هذا الكنترول نضيف كنترول نسميه كنترول مثلا ستارت، فطبعا خلي بلاك. هنا في الايفنت في الكريت نضيف ويش، نضيف طبعا نفس الكنترول اللي هنا، نشيله من هنا. هذا طبعا اللي هذا في الجلوبال، ممكن هذا نشيله من هنا كامل، نعمل له كت ونعمل له ديليت، وهنا نعمل له لصق في كنترول ستارت. في بداية تشغيل اللعبة يكون هذا يساوي 1، فبنتقل إلى المرحلة الثانية. أيضا نعمل هنا متغير، مش متغير، نعمل ألارم عشان ينقلنا مباشرة إلى المرحلة. يعني بدل عن يعني نحط فيها زر كذا، ممكن طبعا أنت تحط الصفحة الرئيسية، بعدين ممكن حتى نسوي دروس خاصة للصفحة الرئيسية. الآن نريد ينقلنا مباشرة إلى ليبل 1، مجرد أن تشتغل يعني هذا نحطه في البداية وهكذا ينتقل مباشرة إلى الليبل 1. وين هذه؟ هذا الروم اللي بعدها. وأيضا نشغل الألارم، ممكن نحط هنا من خلال هذا الألارم، نحدد هنا number of step يكون 1، الألارم 0 بدل عن نكتبه. ممكن أيضا تستخدم هذا العنصر. نعمل أوكي. هذا الكود وين بنخليه؟ نخليه في الروم هذا البلاك، هذا مش هنا. نروح الأوبجكت ونجيب الكنترول هذا نحطه هنا. أيضا هذا الروم نسميها عشان نعرفها السيتنج، نسميها ستارت. نعمل اوكي. لاحظوا ستارت موقعها في الأسفل هنا ترتيب الروم، لما تشتغل اللعبة على طول يروح للروم رقم 1، ومن ثم نكست إلى ما لا نهاية على حسب عدد
الغرف الموجودة، لكن أريد الآن يبدأ على هذا. وش أسوي؟ أرفع هذه في الأعلى بس فقط. الآن لما تبدأ اللعبة تبدأ على هذا، وفيها هناك يعني تايمر على طول بتنتقل إلى هذه المرحلة. واضح؟ نلعب الآن ونجرب اللعبة. في البداية تشغل البلاك، وهنا تلعب. لاحظوا ينط مبسوط، ينتقل إلى المرحلة الثانية. لاحظوا زاد هناك رقم 2 صار الآن. هذه المرحلة الثانية، والآن يتم يعيد في المرحلة الثانية، ما يعيد من البداية. إذا تريد يعيد من البداية طبعا يعتمد على حسب البرمجة اللي وضعتها له. طيب، أتمنى يكون هذا الدرس أيضا واضح وسهل معكم. انتظرون إن شاء الله في الدروس القادمة. إلى ذلك الوقت أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.